تعد منظومة الأخلاق ركيزة مهمة في قيم الإسلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، ومن ذلك حسن المعاملة والرحمة والسماحة والتسامح وتأليف القلوب وتقريبها لبعض، كل هذا مع تفهم سنة الخالق جل وعلا في حتمية الاختلاف والتنوع. تلك القيم لا يعرفها التطرف، وإن ادعى معرفتها حرفها عن معانيها ومقاصدها، مرتكبا بهذا في حق الإسلام جناية مضاعفة. وترتيبا على تلك القيم الرفيعة والراسخة في ديننا الحنيف، فإن كل أسلوب يفضي إلى سلبيات الكراهية والصدام الحضاري بين الأمم والشعوب يعد ممارسة متطرفة تتطلب من الاعتدال الديني والفكري مكافحتها والتحذير من مآلاتها، ومن ذلك خطورة إفضائها للعنف والإرهاب.